هنحي عليا فتح بوطبيق خلاص. ديروا معاه عباس بن فرناس وجيرارد هذاك اللي خدم. voilà، البارح كانت واحد الندوه، الندوة ذي وين؟ في الفندق الاوراسي هكذا. الندوة هذه، قبل الندوه، الندوة شكون اللي جاو فيها؟ ال RND، التجمع الوطني الديمقراطي، وجبهه التحرير الوطني، وجبهه المستقبل، ثلاث احزاب مساندة وداعيه وداعمه للسيد عبد المجيد تبون، تلموا في فندق الاوراسي، داروا ندوه، داروا ندوه، داروا ندوه. اعطيني نشوفوا الندوة اللي داروها. ندوه، هاي الندوه، الناس تتصور والناس تصرح، الناس لا تتصور ولا تتصرح ولا. هذه هي ال politique، اللي صحت له فرصة يصرح يصرح، واللي صحت له فرصة يتصور يتصور، واللي صحت له. هذه هي الندوه. ايوه، المهم قلنا احبس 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 احبس. هذه هي الندوه، الندوة في المقر تاع جبهة المستقبل. اعطيني la photo، la photo، la photo، صوره. احبس، هذه الصورة عندها نهارات، 5 ايام ولا 7 ايام وهكذا شويه. تلموا أربعة قادة، أربعة رؤساء للأحزاب الداعمة للسيد عبد المجيد تبون: سينيور فاتح بوطبيق، سينيور عبد القادر بن قرينة، سينيور عبد المالك بن مبارك ل FLN، سينيور ياحي RND. تلموا في ربعة عند المستقبل. كي تلموا، احنا قلنا باللي نهار السبت البارح الندوة يجوا في ربعة، ما جاوش في ربعة، جاوا ثلاثة. أعطيني ثلاثة. جاء سينيور ياحي RND، سينيور بن مبارك، سينيور بوطبيق. أين هو بن قرينة؟ وراه بن قرينة؟ ما جاش. كنا رايحين نحوسو ونستناو في بن قرينة. بن قرينة وراه؟ ها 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 ها، بن قرينة، بن قرينة، بن قرينة، بن قرينة وراه؟ أين بن قرينة؟ بن قرينة، بن قرينة وراه؟ بن قرينة، بن قرينة جا وراح، بن قرينة جا وراح، جا وراح، بن قرينة جا وراح، جا وراح، جا وراح، بن قرينة جا وراح، جا وراح، بن قرينة جا. بن قرينة هذه يا جماعة، يا جماعة، هذه هي السياسة، هذه هي السياسة. العب لعبك، العب لعبك، هذه هي ال politique، العب لعبك. بن قرينة، بن قرينة، بن قرينة، بن قرينة. سقسينا بن قرينة، سقسينا سينيور بن قرينة، قلنا له: لماذا يا بن قرينة غبت علينا في المنتدى والندوة تاع الأوراسي العزيز علينا؟ قال لنا بن قرينة، قال لنا بن قرينة، ماذا قال لنا بن قرينة؟ واش قال لنا بن قرينة؟ سقسيناه، عطيني الفيديو. احنا كيما احبس يا سي، احبس يا سي بن قرينة، احبس يا احبس، ما تتقلقش، قيب بالعقل. زرقو عاود رد لي الفيديو كيما كان، كلمة ما تنحيهاش من خليك صح. احبس. بن قرينة خطره يكون مع الربعه، خطره يكون مع العشرة، خطره يروح عليهم، خطره يولي ليهم، خطره يقول لهم، خطره يروح عليهم. سقسيناه، قلنا له: يا سي بن قرينة، واش راه صاري؟ واش كاين يا سيدي؟ يا اخي عندكم كاع هدف واحد ورايحين لبلاصه واحده، على راكم؟ واش قال لنا؟ احنا كيما القافله، مرة مرة يتخلف منها زوج ولا يتخلف منها جمل ولا يبعد جمل ولا يمشي جمل يستشرف القدام. ممكن احيانا يبعثوا جمل من القافله، يقولوا شوف لنا الطريق، اسبق انت، شوف الطريق فيها الماء، فيها العشب، فيها كذا، لان قافله فيها تاع ابل. فاحنا رانا كيما هذيك الطريقه. ما عندناش احنا يعني معاركه ولا احنا رانا قافله. هذه القافلة هذه احيانا واحد منها يوقف لقضاء الحاجه، واحد الجمل نتاعو يتعب، واحد يحب ينقص الثقل من هذا الجمل اللي يحطه في جمل ثاني، واحد مجموعة من القافلة قال روح استشرفي لنا الطريق، مجموعة من القافلة قال شوفي الميمنة وشوفي الميسره، بالك راهم بعض قطاع الطرق باغيين يهجموا على القافلة. هذا ما كان يعني ما قافله تسير. بس يسمى هنا بن قرينه جماعه، والله العظيم اسمحوا لي، بن قرينه راه يدير في ال politique. هذه هي السياسة يا جماعة الخير، politique politique. كاين ال politique وكاين البوليتيك، كاين ال politique بالباء وكاين البوليتيك بالباء. بن قرينه يدير politique. ال politique يعني كي ضايقوه قالوا له يا وستي كيفاش راك منا، قال لهم يا جماعة احنا رانا كي القافلة تاع الجمل، جمل يتخلف على خاوته، جمل ي avancer، جمل يعيا، كاين قادر حتى جمل يروح يسبق الجمال يشوف اذا كاين الماكلة والعشب والماء، من بعد يعاود يولي يقول لهم راه كاين l'affaire قدام، يلا تبعوني. هذه politique يا جماعه، politique سياسه. اي ولا يا اخي مش انا اللي قلت، سينيور بن قرينه هو اللي قال. ها ولا واش قالوا؟ ها. منسجمه متحابه، قد تختلف وقد تتأخر وقد تستشرف وقد تكلف بمهمة جهة من الجهات. هذا هو الأمر الذي بيننا وبين مجموعة من القافلة قال روح استشرفي لنا الطريق، مجموعة من القافلة كاش حشيش الميمنة وشوفي الميسرة، بالك كاش الماء، كاش بير، كاش ايه، بالك احبس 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 احبس، ايه بالك راهم كاين قطاع الطرق ثاني، يردوا بالكم باش القافلة ثاني يعودك ما يصرى لها. بن قرينة، سينيور عبد القادر بن قرينة، عبد القادر بن قرينة.